يقول وحنا ملوك العصر في عهد الجواري والخدم، هذا حقيقي من حقايق وانت فاهم يا فهيم، إن الورع والزهد فينا والتواضع والكرم، وإن ارتقينا من هوى أنفسنا وسامحنا الغشيم، من جالنا بالطيب يلقى الخير واصناف النعم، واللي يجينا شر فحنا نار من نار الجحيم، اللي يرضينا كن وجه الصبح لألأ وابتسم، واسترسلت فيه اللطافة كل ما هب النسيم، واللي يزعلنا نزعل البايق وندحر من ظلم، وقت الله الله ما تعوذنا من ابليس الرجيم، نشعل ابوها نار تتلاصى من افواه البقم، على الحق لجل الحق لا نبقى ولا يبقى غريم. بقلم الشاعر الكبير أبو ميراج خالد العويدي، مرسلة إلى ابن عمها الأخ الفاضل علي الصالح العويدي أبو أحمد، أداء أبو قناف الطويل. يا رأسي انسج مفردات الشعر وانزوف يا قلم، ما دامنا شاعر حروف كل ابوها في الصميم، ما جيت في حب المصالح جيت من ود الشيم، المصلحة يا ذاكنا في خير والباري كريم، لكن نحب الكف وترياق المواجع والألم، شرواجنا بك يا ابو احمد القلب السقيم، لانك من اصحاب المروة والمبادئ والقيم، وانك من اصحاب الوفاء وانك على خلق عظيم، يفداك ذي وقت العوافي والحظى ساعة الصنم، يفداك ذي ما ينجب الجودة تقول انه عقيم، انت الذي تسأل هل اصحابك من الدنيا سلام، وانت الكريم ابن الكريم ابن الكريم ابن الكريم، مجنى عريق الساس تاج المعرفة منذ القدم، عم صالح نجا اشبه الصراط المستقيم، اي والله انه من قبيلة مجدها ينطح ارم، مثل عماده وينطح الملك والمعاصر والقدم، وانه قبيلة تعرف امداد القبايل واللزم، شبعناها فرسان للهيجة وشايبها حكيم، نحضر على جال المواقف في هجر ولا حكم، ونغير ونشارك بفعل الخير ونسوق الهجيم، ونجود مما تملك ايدينا بقر ولا غنم، ما يجني الجودة تغير اللي تعنى في الدرب، فين الوقار اللي تغطى بالشهامة واحتشم، طيب والناموس والمعروف والنهج القوي، فين شموخ اشهر من النار على راس العلم، واسرع من النيران لما تنتشر وسط الهشيم، عاد النقاء والجود فينا والإباء روس القمم، فوق المجرة والكواكب والنيازك والسديم، اي في الوسط باريس والجيز يميزها الهرم، والعويدي في الحدا رمز الأصالة من قدم، واحنا ملوك العصر في عهد الجواري والخدم، هذا حقيقة من حقايق وانت فاهم يا فهم، ان الورع والزهد فينا والتواضع والكرم، وان ارتقينا من هوى انفسنا وسامحنا الغشيم، من جالنا بالطيب يلقى الخير واصناف النعم، واللي يجينا شر فاحنا نار من نار الجحيم، اللي يرضينا كن وجه الصبح لا لا وابتسم، واسترسلت فيها اللطافة لما حب النساء، اللي زعلنا نزعل البايق وندحر من ظلم، وخلها الله ما تعوذنا من ابليس الرجال، نشعل ابوها نار تتلاصى من افواه البقم، على الحق لاجل الحق لا نبقى ولا يبقى غريم، اي والله ان اللي يشوف الهو بعمره ما هكم، ويشق دربه للعلالي ذي دروبه في السليم، والثانية فلنعرف ان من تحزم واحتزم، في عزوته واولاد عمه يقهر الحظ السئيم، الكثر كثر المعرفة والقل قل اولاد عم، اللي يذوق الذل بالنسبة لها الحظ الطعام، ابيات ابو ميراج.